السلام عليكم. سلام. انتم طيبين؟ صبحهم ربحهم. هاي الرايح. سلام. يا مرحبا. الله وسهلا. الله يجزيك يا ابو طلال. يلا صبحهم بالخير. الله يسامحك بالنور ويسامحك بالخير. يا مرحبا ابو حمد. كيف حالكم يا رجال؟ عساكم بخير. ارحب ابو حمد. عليك السلام. الله يبقيك ابو سنيد. يا مرحبا. مواريها واضحه. اي بالله. ابو طلال ولا تخصله بخير. حنا طال عمرك انا كشاعر وانت كمنشد. حنا سهبنا وكتبنا ودشنا اعمال كثيره في مواضيع عديده وكثيره، ولكن في موضوع معين مهما كتبنا فيه ومهما تطرقنا فيه ومهما مدحنا احس ان احنا لازلنا مقصرين. اللي هو طال عمرك انا اشهد هذا الوطن العظيم. الوطن يستحق الكثير. ولا الوطن غالي. أيوة علينا. أيوة ومهما تكلمنا عن الوطن ما راح نوفي حقه. الله يعز ولا تمرنا ولا يعز عليهم. وبالنسبه لي يعني انا اليوم صراحه سعيد جدا اني بدشن ذا العمل، وان شاء الله انه ينال على استحسان الجميع باذن الله. الحمد لله. الحمد لله. احنا بسامينا احنا وزملائنا وباسم كيان قناه الواقع ممثله بابراهيم الاستاذ ابراهيم الحسين نحب نهدي هذا الوطن الغالي والعزيز هذا العمل البسيط تحت عنوان تعيش رايه بلادي من كلماتي ومن اداء اخوي فيصل بن طلال. نبقى توكلنا على الله. بسم الله. غنى المغني بكيفه قفن طروقه كليفه عليه واسم ابن ريفه تعيش رايه بلادي تعيش رايه بلادي يا فيصل اليوم يومك غرد وعطنا علومك ما هي تبرد عزومك تعيش رايه بلادي تعيش رايه بلادي جتني على ما تمنى والقاف منا ومنا حنا هل الشعر حنا تعيش رايه بلادي تعيش رايه بلادي سلام يا دار سلمان للمجد والطيب عنوان نعيش في ظلها اخوان تعيش رايه بلادي تعيش رايه بلادي هذا الملك السياسي ذكره يزود حماسي اشوف شوشوش راسي تعيش رايه بلادي تعيش رايه بلادي ولي عهده يمينه يقول سر السفينه في رؤيته داعمينه تعيش رايه بلادي تعيش رايه بلادي يا محمد الشعب كله سيف حديد تسله مثل النجوم المطله تعيش رايه بلادي تعيش رايه بلادي يشبه ركان ومعزي بين ما هو بمتوزي ويقول ذا العز عزي تعيش رايه بلادي تعيش رايه بلادي لا طر واخوان نوره القلب ينطق سروره والكل يفقد شعوره تعيش رايه بلادي تعيش رايه بلادي يا دار حقك علينا عشنا وسط كربنا منه حبك روينا تعيش رايه بلادي تعيش رايه بلادي نغليك نغلي ترابك نغلي سهلك وهضابك يا حظ من دق بابك تعيش رايه بلادي خدت الولا من جدودي وهذه طبوع السعودي بالخير يا دار زودي تعيش رايه بلادي تعيش رايه بلادي تعيش رايه بلادي الله يكبوتكم. الله فكت العلم دي.